ترجع روحي كل ما اوصل للبيت، من نمشي بشوارع البصرة احسها جوثم بالليل. هاي سطور حقيقة او سجلها حالات التحرش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة. وياكم بوكزي اوف جاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شبابنا الغالين. اول مرة نسوي rap reaction، نشوف شنو الوضع، وماكو انه تسوي rap reaction بتوقيت ان كلاوتش منزل لك track. قاعد انا من الصبح، كلاوتش منزل track ويا ارماندو، صح سامعه يعني، بس راح نسوي reaction عليه بعد. لازم نبدي. Prod by بوسايدن. بوسايدن مقطع هاي السنة مالت الله، يعني هذا ال track مال شو اسمه ابو درع الدوني، the beat is fucking immaculate bro. طبعا من طب نسمع الشباب ايش مسوين، مرتبين الاجواء. كلاوتشي ارماندو عمي، شوف. العابد العاصي. لا تخاف مني، خاف من اللابد براسي، غرقان ببحر احزاني، نازل وكاتم انفاسي، متجاهل احساسي وطالع حلو الفنان الكلاسي، semi automatic بدون صليمات، من منبري هاد ضخم جني كاديلاك، تسمعني تعلق بويشيني هاي الكلمات، قرب للشارع لا الحكومة ولا الشركات، ما متندم على سنين المضن، جيب لي ورقة لساني نار وسيني تتن، تاهت مدري ظلمة مدري عيوني عمتانة، ردت الدنيا بيوم ميلادي. طوني جفن. جفن. هذا مو بيدي ضلع الراب صار شي easy. easy. من انسان كان تقليدي لساني صار ChatGPT، طيب ببركات بي بي تي، منزع الحركات بي دي دي علك الوخ. يا ولد شنو يا مكلتش؟ لا لا مكلتش، لا لا، وين؟ عبر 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 القارة بهذا الكلام يعني. يا ولد شي fire هاي. طوني جفن والعباس. شلون من انسان كان تقليدي لساني صار ChatGPT bro. هذا مو بيدي ضلع الراب صار No شي P. Diddy. easy. من انسان كان تقليدي لساني صار ChatGPT، طيب ببركات بي بي تي، منزع الحركات بي P. دي دي Diddy. علك الوخان صينيتي غضب الوو تانك. سيليزي. برباط وسوي ساحة هوسه، ابو محمد جايب الدقه، track ينزل ساحة السودا ولا قوم سلاحه وافتح بوجه الخصوم. نار. لا تجي وتقول لي كاف البوم باك، وكل عيون علي. انا اخوك. باك تو. باك. بعد ما سمعنا لسه شي رصين. هال style يهيج عندي الحنين، ها قلت خل اقرا كتاب الراب وتاريخه، ما شفت شي دا يحمسني، مو مبالغه وحقيقه. سديته ما عجبني، جبت مذكرتي قمت ادون وقررت اكتب التاريخ بنفسي. ولك ها شبيك؟ ليش شفته كنت عين؟ ليش شوفني خارط عقلي كلاوتش وسمين؟ صح الواقع الثاني بس بعدين. بتشوفني خارط عقلي كلاود شو سمين، هذا ليش ما فاهم انا ما قررت اكتب التاريخ بنفسي. ولك ها شبيك؟ ليش شفته كنت عين؟ ليش شوفني خارط عقلي كلاوتش وسمين؟ صح الواقع الثاني بس بعدين دسته، صفط الدسته عدسته اعمال وبيه انخنقت، حروف double قمت اطش هبل، ضاخ بدل فكرة ذاب جمل، هاك خصم بس دجيب خصم، بس حجيب نغم بس حجيب كدم، شو ما حد يتحمل لسه وما حد يوقف ضدي، صامت مو كلكم تكامل عنا gangsta بالواقع خاتل. تكامل عنا gangsta بالواقع خاتل، I like that. انت وهو واني نعرف من بينا مهرب قعبان. بينا سلاسل بينا وروث. كومة الجحافل اي. شوف كأنك صديق ما يعرف. اي. بس بالرضا علوان يتثقف. ها؟ لكي علي. شنو صار؟ صديقي ما يعرف بس بالرضا عنوان يتثقف، ما ادري شنو صار. ما يعرف. يمكن okay. بس okay. بالرضا علوان يتثقف، لك علي الاحكي عادي. بس أنا أريد. تقلدني بكل شيء ما تصيراني لو تلبس هدومي ترى. امثالك لسه شطوله بيهم سرى. يتعلمون اللي شمرتهم برا. Calm down ولا calma calma. Calm down calm. قدامك ما Calm. يخلص مهما راحوا. Calma، اعتقد هذا اللي شو اسمه اليكس بريرا مال calma calma. ما يخلص مهما شلون قدامك. راحوا وانتهوا المعاصرين، لسه دا يجدد ويعيد نفسه بكل تحدي. Okay عمي، شباب مولعينها like always، مثل العادة، يعني ما كذا احنا نعطي ارائنا على الولد، بس اذا نعطي ارائنا كلاوتشي مبدع هذا ال track، ال delivery، ال flow، الكلمات مين ما تجيبها ابو المكالش طالع بيها، يعني wow. هذا المال الراب صار so easy، شلون من انسان كان تقليدي الراب صار oh the fucking GPT bro، that shit is fucking nuts. راح اذب رباط، قال لك راح اذب رباط انا. باط وسوي ساحة هوسه، ابو محمد جايب الدقه، track ينزل ساعة السوداء bro، يعني لازم تعطي credit where it's due، you feel me؟ ابو المكلة كان مبدع، يعني بالنسبة لي تغلب على ارماندو يعني بهواي، ك rhyming، like ال cadence كم flow مال ارماندو ما عجبني. يعني هذا مال طن ترن تن ترن ترن اطش هب ما ادري شنو. I didn't fuck with that like that. You feel me? The rhyming or the scheme or whatever. But he's the GOAT. He's one of the GOATs. You feel me? So yeah, good job, bro. Poseidon على ال beat، يعني Poseidon. I'll keep saying that, bro. You fire. Keep doing your thing, bro. راكب الموجة عمي بوسايدن. ونقول اللقاء عمي ونختم هاي الحلقة ب Merry Christmas، واستمتعوا بأيامكم الجاية، والسنة الجديدة إن شاء الله سنة خير بوجوهكم أو بوجوهكم يا بسم الله والصلاة والسلام، وبعد وياك الشارد من نطلع بالدعوة وحزب البعث، مهجرين ومالنا بالاعراب محل. خويا احنا شعب الله المختار للتعب.